ها يا جماعه، معاكم هالة بركات، مصممه ديكور فنادق وحفلات واعياد ميلاد. النهارده ميني ستاند النحله الجميله دي ممكن تعمليها جنب الشجره اللي احنا عاملينه قبل كده، وممكن تعملي جنبها فراشات وورود. هتبقى تحفه لو عملتيها على السفره لعيد الميلاد. انا طبعا بعمل لك كل فكره في فيديو، انت بقى هتختاري 3 4 افكار كده تعملي بيهم عيد الميلاد بتاعك مع الورود والفراشات. هيبقى تحفه. تعملي 2 ميني ستاند، 2 ستاند كبير، هتلاقي بلاي ليست لاعياد الميلاد كلها. طبعا انا بعمل الديكور الرومانسي كمان غير اعياد الميلاد، وديكور الخطوبه والبيبي شاور والفنادق. تابعي قناتي واعملي اشتراك للقناه ولايك للفيديو، ويلا نشوف هنعمله ازاي مع بعض.